basique, la recette anglaise, la pure recette anglaise de la tarte au citron. Je vais vous la présenter aujourd'hui. Bon, on a pour une pâte brisée, simple. Je vais la simplifier pour vous. نمد لكم حاجة بسيطة وسهلة بإذن الله. Alors, c'est pas la peine ندخلوا في هذيك تاع les grands chefs et tout. Surtout pour les femmes qui travaillent, comme moi bien sûr. Alors, pour la pâte brisée, on a 250 grammes de farine, 250 grammes farine, 125 grammes de margarine, 125 grammes farine, c'est la moitié, un œuf entier, حبة بيض كاملة, environ 2 cuillères à soupe d'eau, زوج مغارف ما, une pincée de sel, قرصة ملح, de la vanille, الفانيليا كما تعرفوها كامل, et 2 cuillères à soupe de sucre, زوج مغارف كبار تاع السكر. انا من داك نحب نزيد ندير قرفه سي جوست pour donner le goût un petit peu pour la pâte. C'est facultatif selon vos envies. اللي يحب يزيد un peu de zeste de citron ou là c'est quand vous voulez. Bon, c'est هذه concernant la pâte. Pour la crème au citron, on a le jus de citron comme vous voyez là, هنا عصرته. Le zeste, مبشور القارص. Le sucre c'est selon votre goût. كيما تذوقوه نتوما تحبوه مسكر بزاف تحبوه شوية تحبوه. Bon, في الديبو نحطو le jus, le zeste, le sucre et l'eau يغليو حتى ينقصوا كيما كاين الناس يقولوا ينظفوا حتى ça va réduire. ومن بعد il va se refroidir. نديرو له 4 jaunes d'œufs et 3 cuillères à soupe de farine. 4 صفار بيض و 3 مغارف كبار فرينة. Bon, on va voir avec on va voir ça بالعقل. هنا pour le début اللي عندها le robot تستعمل الروبو sinon تستعملوا يدكم comme vous voulez. أنا pour me faciliter la tâche نستعمل le robot. Bon, les 250 grammes de farine. هنا كنت جوزتها في الصفاية. La vanille. اللي يحب يستعمل القرفة كما قلت لكم. Les 2 cuillères à soupe de sucre. قرصة ملح bien sûr pour donner le goût. هذيك قرصة تاع الملح لازم تكون partout. Et le beurre. Bon, donc نجوزها في الروبو le beurre حتى يتميلونجا bien avec la farine. ونعاود نولي لكم لت بيان. اللي حبت ديرها بيدها سي سون بروبليم تقدر مي سي جوست كو تالمون الناس كامل اللي عندها لي روبو دوكا اي تو. بون نديرو لوف ما تكسروش ديريكت يعود يكون خاسر هاوليك هكا ديريكتومون. ومن بعد نزيد à peu près l'équivalent d'une cuillère d'eau. نعاود نجوزها في الروبو تتشكل لي اون بول عجينه. نجيبها هنايا نخدمها نحطوها في هاد لو مول بيان سور لو مول كيما راكو تشوفوا فيه بوغي فاريني سي لازم باش حاجه ما تلصق لكم دائما يلفو بوغي ديروا له الزبده ومن بعد ديروا له لا فارين من الفوق فوق الزبده هذيك باش ما تلصق لكمش. الوغ نديروها عجينه ونجوزها في الروبو et je reviens vers vous. Et voilà, هاي العجينة تاعنا كيما راكو تشوفوا عجينة لي بيان ليس لي بيان. دونك نحلوها. كاين ناس تحب تخليها هكا تفيلميها وتحطها في الفريجيدير مينيموم 1 اور مي انا جو بريفير باش تكون سي بلو فاسيل بور موا نحلها نحطها في لو مول ونحط لو مول ديريكتومون في الريفريجيراتور بوندون 1 اور. علاش تحطوها في الفريجيدير؟ باش كي تدخلوها في لو فور لي بور هذوك ما يعاودوش يحبطوا لكم كيما تدخلوها كيما تدخلوها للفور كيما تخرج لكم. الوغ نبداو بسم الله.
un peu de farine. اللي حبت تحلها entre deux sachets ou bien فوق le papier cuisson, ou bien comme vous voulez. Vous êtes libre quoi. Il y a 36 000 solutions pour faire ça. Comme راكم تشوفوا elle est bien lisse, elle est facile, on peut la travailler facilement. Je pense que c'est suffisant. نجيب المول تاعي نقيس عليه سي بون. نرفد ما بات نحطها في المول كيما راكم تشوفوا سهله، تقدروا تتعاملوا معاها فاسيلمون. نحي انا هذوك الزيادات تنحوهم بالموس ولا كيما حبيتوا، الحاجه اللي عندكم. ما تقلقوش رواحتكم بزاف في الكوزينه. فوالا، وهاد لي شوت نديرهم دي ميني تارت. بون نخدم بيان لي بور تاوعي باش من بعد كي طيب يطيبوا فيها لي بور، ولا كريم و سيترون تاعي ما تخرجليش منها. ابري ما تنساوش بلي فوقها كاين لا مورينغ. الوغ لي بوردور ما راحش يكونوا ديزاغريابل، و سورتو كو la pâte elle est sucrée, alors on peut les manger facilement. Bon, pour l'instant ما نتقبهاش بالفرشيطه حتى تخرج من الفريجيدير، تكون هايليك لا بات كيما راكم تشوفوا فيها. نحطوها في الفريجيدير بوندون 1 اور، ومن بعد كي نخرجها من الفريجيدير نوريها لكم تتبدل شويه لا كولور تاعها، تولي خاطر تيبس شويه لا بات. نقي مون بلان دو طرافاي ونوريكم كيفاش ندير لا كريم او سيترون. بون بور لانستون لو جو اللي راح يطيب من بعد لا كريم. ا تو تالور. بون ابري ما حطينا لا بات تاعنا في الريفريجيراتور باش تبرد تقعد بوندون 1 اور، نوليو بور لا كريم او سيترون. بون توتو او ديبي نديرو ان جو سامبل. عندنا دو العصير تاع 2 حبات قارص، لو جو دو سيترون. امليك انا درت دو سيترون موين. سينو اذا عندكم حبه كبيره تاع قارص كوم فو فولي. لو زيست دو سيترون. بون كيما هنا انا درت لو زيست تاع دو سيترون، مي جو في اوتيليزي تاع ان سيترون اي دمي ا بوبري. ça va vous donner la couleur. تمد لكم لا كولور في لو جو تاعكم، وتزيد لكم لو غو بلس. بون كيما هنايا عندي 2 كويار سوب، مي كيما قلت لكم قبيل سولون لو غو. اللي تحبوا سكري بيان سور ديروا ذوقوه. هنا كيف ديروا لو جو تاعكم كيما الجو اللي راح ديروه في الدار راح تشربوه، ولا ذوقوا كي تكون تلقاوه بنين ماشي غير بزاف قارص. بيان سور خاطر من بعد كي كونت il va se réduire راح تزيد تركز هذيك القروصيه تاعو. الوغ ذوقوه لازم يكون نورمال كي تقول ان جو راح تشربوه اي بي سي تو. انا ندوقو ومن بعد تحطوه فوق النار يغلي سور فو فيف على نار قويه. راح تشوفوه يتكونسونطرا ينقص يولي نص ما هذا لو جو باغ حنا حتى ينقص كامل تحت يولي نص الكميه. باردون كي ينقص وتشوفوا لا كولور تاعو ولا تصفر اكثر تنحوه تخلوه يبرد، ومن بعد باش نديرو لا كريم تاعنا. الوغ ا تو تالور.
بون ابخي 1 heure de temps في الفريجيدير. هاي ليك لاباط تاعنا يبست. ونجي نجيب اون فورشيت ونديرو لها نبيكوتيوها كامل هكا باش ما تتنفخناش في الفوغ. ما نتنساوش قبل ما تخرجوها بان كاردور من الريفريجيراتور تسخنوا الفوغ ا 180 دوغري هكا باش تدخلوها ديريكتومون. اي فوالا ندخلوها في الفوغ انفيرون واحد 20 مينوت ديزون 25 مينوت. تشوفوها حمارت تبان لكم بيان سور باش تكون بيان كروستيونت. ونعاودو نتلاقاو توتالور اتوت. بون الوغ لاباط تاعي راهي قريب طيب لي. لو جو تاعي كيما راكو تشوفوه هاوليك بدل الى شونجي دو كولور. هاوليك مقبل كانت الكاسرونه معمره لاكاسرول كانت بلان دوكا هاو نقص الى ريدوي. بون بيان سور لازم تعاودوا تذوقوه باش تشوفوا اسكو سي سكري او با. وكيما قلت لكم كل واحد لو غو تاعو. الوغ كيما قلنا توتالور 4 صفار تاع بيض. نزيد لهم انا جو بريفير ندير في ان بول نخدم في ان بتي بول نزيد ان تو بتي بو دو جو في الصفار نخدمو باش هكا ما يتشكلوناش لي غروم. الفرينه لي 3 كويير سوب بيان سور انا جوزتهم في الباسوار هكا باش ما يديرولناش لي غرومو. نخدمها هنايا نخدمها بيان. هكا دو بريفيرونس دون ان بول. ومن بعد نعاودو نرجعو لو ميلونج تاعنا في لاكاسرول ونحطوه يطيب اون ريميون. لازم نحركو كي نكونو نطيبو فيه لازم il le faut. Bon, je vais ramener une maryse. فوالا باش ما نخلو حتى حاجه في لو بول نتاعنا كيما راكم تشوفوا سينو هكا سي دو لا بيرت. فوالا لازم جي اوبليي دو فو دير كو البياض نتاعنا هاو هنايا تاع 4 بيضات هذوك باش نطلعوه اون نيج هاودوك. فوالا نحطوه فوق النار ونبقاو نحركو حتى تتشكل لنا اون كريم اللي نحطوها فوق لاباط بعد ما طيب. الوغ انا نطيب لا كريم تاعي وبعد نرجع نوري لكم ليبيسور تاعها ولا كونسيستونس تاعها. فوالا هاي لاباط تاعي بعد ما طابت لي هاكم كيما راكم تشوفوا فيها بيان دوغي شابه. سام الا بري 25 مينوت في الفور. بعد ما بردت بيان سور هاي ليك لا كريم تاعي بعد ما طيبتها كيما راكم تشوفوا. هاي لا كونسيستونس تاعها نحطوها فوق لاباط ونحطوها تبرد بيان سور. راح تجمد شويه فوقها تجمد ما تجمدش بزاف بيان سور جوست كيل فو. فوالا هاي ليك نحطوها فوق لاباط تاعنا كيما راكم تشوفوا. elle va s'étaler petit à petit. ومن بعد نديرو لا مورينك بعد لازم تكون بردت لاباط تاعنا بيان سور لازم تكون بردت بيان لا كريم تاعنا باش نحطو لا مورينك من فوق وما تانيك باش ما تحبطلناش لا مورينك. فوالا خلوها elle va s'étaler petit à petit حتى تاخد كامل بلاصتها. بعد ما يتنحى هذاك الوفار ندخلوها في الفريجيدير تبرد شويه نديرو لا مورينك تاعنا ونحطوها فوقها وسي بون. فوالا بعد ما حطينا لا كريم تاعنا فوق لاباط نديرو لي بلون اون نيج. الوغ لي 4 بلون نزيدو لهم اون بانسي سيل نطلعوهم
نطلعوهم حتى يولوا اون نيج. نزيدوا لهم 10 كويير ابوبري 10 كويير ا سوب دو سكر، 10 كويير معمرين. اون كويير كيما هذه دير انفيرون 20 غرام. 20 غرام معناتها رانا في 200 غرام دو سكر. 4 بلون دوف، 4 بياض البيض، معهم 200 غرام تاع سكر. 200 غرام سكر سي 10 مغارف كبار سكر كيما راكم تشوفوا فيا هكا معمرينهم. الوغ نبداو. هذيك بعد ما طلعت اوناج كيما راكم تشوفوا فيها، نبداو نزيدو السكر بتيت بتي. بون بيان سور وهي الدور باش ما تحبط الناج. الوغ بعد ما كملنا لو سكر كامل كيما راكم تشوفوا لا مورينغ دير لو بيك ما طيحش هكا، معناتها الي ريوسيت. دوكا سوا ديروها دون اون بوش سوا ديريكتومون فوق لا بات. ما تقلقوش لوحديكم، كل واحد كيفاش يحب يخدمها. جو في فو مونطري انا كيفاش ندير تو سامبل. نحطها فوق، نستعمل لا كويير، جو في ليطالي، من بعد ندخلها في لو فوق، نشعلو من الفوق اللي عنده ريزيستانس ولا اللي عنده النار ولا تحمروها. مي لازم تبقاو عاسينها بيان سور، وتعسوها باش ما واللي عنده لو شاليمو يقدر بشاليمو من فوق على بافيت تمتم يحمرها تجي شابه. جو في فو مونطري تو سا. بون بن فوالا هاي ليك بعد ما حطيتها فوق لاباط تاعي، فوق لا كريم تاعي، جوست بلا كويير كيما قلت لكم. اللي حبت ديرها بلا بوشادو ييتو تشبعها. مي كوم جو فوز دي في الديبي، انايا مع نهضر على لي فام كي ترافاي يكونوا مزروبات مادا بهم حاجه سهله خفيفه تمتم. مي اذا كانوا جايينكم ضياف حبيتي ديرها مي ميم على كويير دوك تشوفوا راح تخرج بزاف شابه. ديري دي موفمون كيما حبيتيهم. فوالا تسيي تيطاليها على كامل لا سيرفاس. لازم تكون هوموجين، ماشي جهه طالعه وجهه هابطه. بعد نحطوها تتحمر لنا من فوق. فوالا راهي شويه حاطه بارابور. فوالا وإذا حبيتو تحكموا لو دو د لا كويير وتبقاو تخبطوا ديروا دي موفمون هكا. شوفوا بيسك elle réussit notre meringue. alors راح دير لكم جونغ سي دي موفمون ديروهم قلت لكم كيما حبيتو، سوا تخلوها بيان ليس سوا فوالا. دوك ندخلها انا في الفوق طيب لي من الفوق جوست تتحمر لي. مي بيان سور لازم نعسها بيان سور. ونوريكم لو ريزولتا فينال. اي فوالا لو ريزولتا فينال. هاي ليك ما طاغت بعد ما طابت لي تحمرت من الفوق بيان كيما راكم تشوفوا فيها بيان دوري بيان مع هذوك لي موفمون سيركولير اللي حطيناهم اللي بلوتو ماشي موفمون سيركولير لي موفمون اللي درناهم بلا كويير. فوالا ايبا فوالا ما طاغت. من بعد نخلي لكم اون فوتو بعد ما نقطعها نحطها في الطبسي. وزالي فوار لي زيتاج كيفاش راح يكونوا. راح تكون فريمون elle est très très bonne. faites-moi confiance. essayez là. je vais دوك نخلي لكم لا روسيت لتحت نكتبها لكم هكا باش ما تكسروش ريسانكم بزاف. ان شاء الله تكون عجبتكم واستناوني في دوطخ روسيت ان شاء الله اللي حيكونوا خفاف ظراف ان شاء الله عليكم. اتهلاو في روحتكم اي او بليزير ان شاء الله.